صباح الخير يا حبايبي، عاملين ايه؟ ازيكم؟ وحشتوني من الفيديو اللي فات. عاملين ايه يا حبايبي؟ صباح الفل، صباح النور، ويجعل يا رب يومكم معطر بذكر الله. وحشتوني جدا. النهارده بقى جايه لكم فيديو جديد جدا على القناه. هعمل لكم طريقه الدوناتس. شيرين بنتي هتعمل لكم دوناتس وسينابون بطريقه سهله وجميله جدا. هتقدروا كلكم تعملوه في البيت احسن من محلات سينابون، وطعمه تحفه وشكله جميل جدا جدا. فهي هتقول لكم على المقادير وهتقول لكم على الطريقه. يا رب تتفرجوا على الفيديو ويعجبكم وتستفيدوا منه، ولو تستفيدوا بحاجه بسيطه حتى منه وتعملوا الوصفه وتطلع ناجحه ان شاء الله معاكم. وشيرين معاكم اهيت هتقول لكم على المقادير، ويا رب يا رب تستفيدوا من الفيديو. شيرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ ماما بعدت تتحايل عليا وكده عشان اقول لكم الوصفة، وانا بقى بصراحة مرضتش ان انا يعني ازعلها، وقلت بقى ايه اقولها لكم وخلاص. بصوا، هي العجينة بتاعت السينابون والدوناتس هي نفس العجينة بتاعت البريوش. اهم حاجة في العجينة الزبدة واللبن والبيض، دولت اهم 3 مكونات في العجينة. تمام. فاول حاجة انا حطيت في العجين هنا كيلو دقيق، وبعدين حطيت عليه رشة ملح، وبعدين حطيت معلقة سكر، سوري، معلقتين سكر، يعني تقريبا 50 جرام سكر، 45 50 جرام سكر، ومعلقة خميرة كبيرة تقريبا 20 جرام خميرة، سوري 14 جرام خميرة. تمام. وبعدين نزلت ب3 بيضات، بس انزلوا بالبيض الاول في طبق، عشان ايه؟ لربما يكون في بيضة بايظة مثلا او حاجة ما تبوظش العجين كله. هي تتأكدوا ان البيض حلو بالظبط. كويس. وبعد كده نحط 3 بيضات، وعليهم حوالي 3 جرام فانيليا سائلة او كيسين فانيليا لو عندكم الفانيليا في اكياس. وبعدين بقى لو ما عندكوش عجان عادي هتعجنوا على ايديكم، بس تعجنوا حوالي ربع ساعة نص ساعة على ايديكم. برضو الحاجات اللي بتنجح عجينة السينابون والدوناتس العجن الكتير، كل ما تخدموا العجينة اكتر كل ما هتديكوا قطعة قطنية وهشة اكتر يعني. بعد كده حطيت 240 ملي من اللبن او كوباية لبن وكوباية مية. يعني هو في الاخر مقدار المية كان تقريبا 250 ملي مية و240 ملي من اللبن، هو ملي بس على بالكوباية حسب يا شيرين. الدقيق. يعني انتوا بتنزلوا المية واللبن شوية بشوية على حسب ما العجينة بتاخد. والكيلو دي بياخد 100 جرام زبدة. تمام. يعني من 90 جرام ل100 جرام ل110، ممكن تزيد شوية تقل شوية على حسب برضو نوعية الدقيق. بتخلوها تتعجن كويس جدا جدا جدا. بس انا عجنتها في العجان لمدة 10 دقايق او 12 دقيقة. شيرين قولي اهم حاجة مقادير الكيلو كده على بعضها، قولي لهم المقادير كده. الكيلو الدقيق بياخد رشة ملح ومعلقة خميرة ومعلقتين سكر و3 بيضات وكيسين فانيليا او 10 ملي فانيليا من اللي هي الفانيليا السائلة، سوري 3 ملي فانيليا من الفانيلا السائلة. ودي كانت الزبدة، هي حوالي 100 جرام من الزبدة. كل ما كانت برضو نوعية الزبدة تكون كويسة كل ما كانت برضو المنتج النهائي هيطلع يعني حلو جدا. نسبة السكر فيها ممتازة، نسبة الزبدة فيها برضو ممتازة، المقادير دي. البيض يعني بصوا يا جماعة ما تستخسروش بصراحة في العجينة بتاعت السينابون والدونتس. عجينة السينابون والدونتس او البريوش ما بتتعملش بزيت، ما ينفعش زيت، برضو ما ينفعش سمنة قوي، ممكن سمنة وزبدة بس الاساس ان هي زبدة. ما ينفعش ان احنا ما نحطلهاش بيض، لا العجينة لازم تبقى ريتشي وغنية. هنا كنت انا عجنت الاول وبعد كده بحط الزبدة في الاخر بنلم بيها العجينة. تمام. برضو لازم بقى يعني لازم نحس العجين بايدينا كده، عشان الحساسية بتاعت العجين وهو في ايدينا برضو بتخلينا نعرف اذا كانت العجينة ديت حلوة ولا لا. بصوا العجينة هنا ما شاء الله كانت زي اللبانة، زي اللبانة بالظبط، مطاطية كده قطنية. وبتمط كده وبتشد معاكي وبتمط، يبقى هي كده زي الفل. لو لقيتيها بتقطع جامد يبقى هي لسه محتاجة شوية عجن، يعني محتاجة ان هي تتعجن تاني شوية كمان. انا هنا حسيت ان هي بتقطع شويه، رحت مخليها حطاها تاني في العجينه وحطلها شويه لبن او ميه، عشان حسيت ان هي يابسه شويه. العجينه بتاعت السينابون والدوناتس بتكون طريه وبتلزق تلزيق خفيف كده في ايدك. تمام.
بس بعد كده بقى بنخلي العجينه تخمر، يعني بنسيبها تخمر. هنا كنت بحط بقيه الكميه بتاعه الزبده، يعني الزبده انا كنت حطيت في الاول حوالي 60 جرام او 70 جرام، وبعد كده بحط هنا المعلقه دي حوالي 20 جرام او 25 جرام، يعني توتالي في الاخر من 100 جرام ل 110 جرام من الزبده على الكيلو الدقيق. تمام. نخليها بقى العجينه تتعجن كويس جدا. اهم حاجه في العجينه بتاعه السينابون دوناتس زي ما قلت لكم ان هي تتخدم كويس قوي قوي قوي، وفي الاخر تبقى عجينه ستيكي كده، تمسكي حته عجينه كده تفضلي تفرديها في ايدك ما تتقطعش منك. تمام. بعد كده خلاص انا بحط شويه زيت على ايدي بس عشان خاطر الم بيهم العجينه، وبحط زيت في البوله عشان خاطر العجينه تخمر وما تلزقش في البوله لما تختمر يعني. بص العجينه اهي ما شاء الله مطاطيه زي اللبانه بالظبط. هو ده القوام بتاع العجينه اللي هتديكي في الاخر عجينه هشه وحلوه جدا جدا. مش عايزه تقولي حاجه يا ماما؟ انا حبايبي وحشوني جدا والله، بس انا قلت شيرين بتعمل دوناتس وسينابون بصراحه تحفه جدا جدا جدا، هيعجبكم لو عملتوه بنفس الطريقه. فقلت لها لازم تتابعي تفيدي المتابعين يعني وتوريهم الطريقه. فيا رب تتفرجوا على الفيديو كده للاخر وتكتبوا المقادير وتعملوا الطريقه، ويا رب تعجبكم. والله العظيم تحفه تحفه، يعني السينابون والدوناتس للاطفال طبعا عشاق الدوناتس، فهيعجبكم جدا. بس خدوا الطريقه بالظبط واعملوها وامشوا على المقادير بالظبط وهتدعوا لي. فيا رب تتفرجوا على الفيديو وتحطوا اللايك وتعملوا اشتراك للقناه، وانا بحبكم جدا جدا. كملي يا شيرين. تمام. احنا كده بحط زيت بقى في البول عشان خاطر العجينه ما تلزقش، واحنا بقى بنخمر العجينه انا بغطيها بكيس وبحطها في الفرن بتاع البوتاجاز من غير ما يكون ولا حاجه، بحطها في مكان ضلمه. وفي الصيف بتاخد نص ساعه يعني. وانتي اول ما تعملي العجينه هتصبني بقى شويه مواعين، هتعملي مثلا صوص الجبنه اهو زي ما انا بعمله دلوقتي، هتلاقيها في خلال نص ساعه في الصيف اللي احنا فيه دي هتلاقيها اختمرت. طيب صوص الجبنه بقى التحفه ده عملناه ازاي؟ حطيت حوالي 100 جرام من الجبنه الكريمي. اهم حاجه ان هي تكون جبنه كيري ساده او جبنه كريمي ساده او بالقشطه، ما مش يكونش ليها مملحه. طعم اه. خالص. اهم حاجه ما يكونش ليها طعم خالص. وبنحط حوالي 20 جرام او مكعب من الزبده تكون طريه. اهم حاجه الزبده تكون طريه، ما تكونش ناشفه او درجه حراره متلجه في الغرفه. التلاجة، تكون طريه. والسكر حوالي 3 معالق سكر او يعني تقريبا 40 جرام سكر. تمام. ونحط رشتين 3 كده من الفانيليا او كيس فانيليا من اللي هي في الاكياس، نضربهم بقى كويس جدا. الصوص ده بجد الصوص ده بيبقى ريتشي جدا جدا وبيبقى قوامه جميل قوي قوي على قطعه السينابون لما بيتحط عليها في الاخر. بضرب بقى كويس جدا الصوص الابيض بالمضرب. وبعدين انا عندي كريم شانتيه، لو عندك كريم شانتيه بالسكر عادي، كريم شانتيه خام برضو عادي، بتحطي معلقه. المعلقه ده في حدود تقريبا 15 جرام او 10 جرام. تمام. اهو انا جبت كريم شانتيه اهو، بحط منه معلقه ومعلقه ونص، يعني في حدود 15 جرام تقريبا من الكريمه. وبحط حليب ساقع او ميه ساقعه او الاتنين مع بعض او ده بس وده بس هي يعني لو انت حطيتي مثلا لبن بودره زي انا هحط دلوقتي معلقه لبن بودره برضو حوالي 15 جرام. ما تحطيش لبن سايل عادي، بس انا هنا حطيت الاتنين، حطيت لبن وحطيت لبن حليب وحطيت لبن بودره. وهنضرب بقى هنلاقي الخليط بتاعنا دوت اتضاعف حجمه بسبب الكريم شانتيه، قولي لهم يا وبيعمل شيرين، معاكي بيرمي معاكي كميه كويسه جدا. قولي لهم مقادير الصوص تاني كده بالظبط تمام. عشان. مقادير الصوص تاني هو ملهوش مقادير بصراحه، انت بتحطي كده على حسب ما كميه انت عايزاها يعني. بس انا مبدئيا بنحط الكميه اللي انت هتشوفوها في الفيديو دي، اتخدت 100 جرام او معلقتين كبار من الجبنه الكريمي، و3 معالق كبار من السكر حوالي 40 جرام من السكر البودر، ومعلقه كبيره من الزبده حوالي 20 25 جرام من الزبده الطريه، ومعلقتين من الفانيليا السائله او كيسين فانيليا بالاكياس، ومعلقه ونص من الكريم شانتيه او بما يعادل 15 جرام من الكريم شانتيه، ومعلقه لبن بودره او حليب بودره برضو 15 جرام. وبحط بقى الميه الساقعه او اللبن الساقع او الاتنين مع بعض بالتدريج. بصوا شايفين القوام ده؟ هتلاقوه الكميه دي اتضاعفت، هتفضلي تضربي بالمضرب هتلاقي الكميه دي اتضاعفت. انا بحط ميه اهو، كل ما تتقل معايا كل ما تزودي لها ميه او لبن هتلاقيها بتتقل معاكي لحد ما توصل للقوام اللي انت عايزاه. دلوقتي اهو بحط اللبن البودره، دول تقريبا 15 جرام لبن بودره. مش عايزه تحطيه عادي جدا. في معلقه يعني. ناس معلقه.
في ناس بتعمل الصوص الابيض ده من غير كريم شانتيه برضو بيبقى حلو جدا، بيبقى سكر بودره وزبده وجبنه كريمي بس وفانيليا، برضو بيطلع حلو قوي. انا بصراحه بحب طعم الكريم شانتيه في الصوص الابيض بس. وبفضل اضرب جامد. كل ما تعملي الصوص ده وتحطيه في التلاجة كل ما يتقل ويرمي معاكي كميه اكتر. تمام كده حبايبي، خلاص كده الصوص اهو. انا مبطئه خالص التصوير عشان خاطر تشوفوا ده القوام النهائي. لو في ناس بتحبه سايل اكتر من كده بتزود، بس هو لما يتحط في التلاجة هيتقل اصلا. يعني هو لما انا حطيته في التلاجة تقل شويه كمان عن كده. ما شاء الله ما شاء الله، الكميه اللي انا قلتها لكم في الفيديو دي طلعت 400 جرام بالظبط من الصوص ده. كان 400 يعني جرام نص من الصوص كيلو الابيض مثلا. ده. بقى بوريكم شكل المطبخ طبعا بعد الحاجات اللي احنا كلنا بنعملها دي. ده بقى الحشوة بتاعة السينابون. حشوة السينابون بصراحة أحلى حشوة ممكن ان انتوا تجربوها للسينابون. عبارة عن سكر بودر. بص، حشوة السينابون ملهاش مقادير، بس مبدئيا احنا بحط 50 جرام او 60 جرام من الزبدة بسيحها. تمام. بس يا جماعة انا غلطت في الخطوة دي، مش عايزة حد يغلط الغلطة اللي انا غلطتها بصراحة. انا سيحت الزبدة على الاخر، خليتها تبقى سايلة، وده ما ينفعش. لازم الزبدة تكون طرية مايله ان هي تبقى جامده شويه، ما تكونش سايله، ما تكونش زي اللي في الفيديو دي. لو انتي عملتي الزبده كده سايله وحطيتي عليها السكر والقرفه، حطيها بس 15 دقايق في التلاجة تمسك نفسها شويه. ما ينفعش ان احنا نحطها سايله كده على العجينه، هتبهدل. بصوا انا هوريكم اصلا اللي حصل معايا. بس لازم الزبده تكون ماسكه نفسها عن كده شويه. بحط بقى 3 معالق من القرفه كبار. دول تقريبا حوالي المعلقه من القرفه دي حوالي 8 جرام 10 جرام، فنحط حوالي 20 جرام او 25 جرام من القرفه. في ناس بتحب القرفه اقل، قللوا عادي يعني. اتس اب تو يو. ده يعني الحشوه دي ذوقكم انتوا. وهم برضو هيعملوا المقادير دي على حسب الكمية اللي هم عايزينها. يعني لو عايزة تعملي نص كيلو انت تقللي في المقادير. بالظبط. يعني المقادير تعملي النص كيلو طبعا بتقللي في المقدار، بس مقدار يعني الحشوه بتاعه القرفه ملهاش مقدار. انتي بتحطي معلقتين 3 من الزبده، عليها لو معلقتين بتحبي قرفه، عليها القرفة 3 4 تكتر. معالق سكر كده. والسكر يعني ما تضربيش السكر، ما تخلوش بودر، حطي سكر سنترافيش عادي. تمام. ده كده كان القوام بتاع الحشوة القرفة. بصراحة كان سايل قوي، كنت المفروض احطه في التلاجة بس انا للاسف كان ده اللي استعجلت. بيتفرد على العجينة صح؟ بالظبط كده، انا استعجلت للاسف وما حطيتوش في التلاجة وحطيته على العجينة على طول، فكان يعني وقع بره. بس هو الحلو في الموضوع ان هو والسينابون في الفرن كان مخلي السينابون ريحته فايحة وفظيعة. بصوا الله اكبر، العجينة بسم كلها الله ما شاء اتشربت الله. من العجينة دلوقتي كده بعد الصوص. ما اختمرت، ده في خلال نص ساعة بالظبط من التخمير. ما شاء الله. بفضي بقى الخمر منها وبحطها على الرخامة، وبنبدأ ان احنا بقى العجينة دي بتعملي منها سينابون، تعملي منها دوناتس، تعملي منها بريوش، يعني هي عجينة واحدة معجنات، بتطلعي منها حاجات كتير قوي. بس شيرين، هي عجينة واحدة بتعملي منها السينابون والدوناتس. بالظبط كده، عجينة واحدة بنعمل حلوة منها قوي الاتنين. بصراحة. العجينة دي دلوقتي هنقسمها. تمام. هنخلي جزء للسينابون وجزء للدوناتس. دلوقتي ببطط العجينة اهو، ودلوقتي ان انا خلاص هقسمها على حسب بقى الكمية اللي انت عايزة تعمليها في السينابون والكمية اللي انت هتعمليها في الدوناتس. كيلو الدقيق بيطلع حوالي 20 قطعة، ايا كانت القطعة بيطلع لك 20 قطعة، سواء كان دوناتس وسينابون 20 قطعة دوناتس او 20 قطعة سينابون. ما شاء الله. تمام. وبيطلع الاتنين برضو بما يعادل برضو 20 قطعة. النص كيلو المفروض ان هو يطلع لك 10 قطع سينابون. نص كيلو دي، لو عملتي نص كيلو دي هيطلع لك 10 قطع سينابون، الحجم اللي هو الستاندرد العادي. دلوقتي انا بقى بفرد العجينة دلوقتي عشان خاطر دي كده هنحط تقريبا السينابون تقريبا هنفرد عليها الصوص بتاع السينابون. تفردي بقى العجينة مستطيل على قد ما تقدري، وكل ما فردتي العجينة بالطول كل ما اداكي عدد لفات اكتر. يعني لما نعمل طول هيديكي عدد لفات، هتعملي عرض هيديكي عدد قطع. يعني لو انت عرضتي العجينة قوي هيديكي عدد قطع كتير، بس اللفات هتبقى صغننة قليلة، القطعة هتبقى رفيعة. تمام. انا دلوقتي اهو بقطع. برضو دي تاني غلطة انا غلطتها، كنت المفروض حطيت حشوة السينابون الاول على العجينة وبعد كده قطعتها. فدي غلطة محدش يقع فيها يا جماعة. لا، حطوا الحشوة الاول على العجينة وبعد كده قطعوها.
قطعي رولات صح؟ بالظبط كده. الرولات دي هي دي بصراحه سهله ان انت يعني بترولي كل رول لوحده، بس يعني في ناس بتحب ان انت تعملي الرول كله وتلفي الرول كله الاول وبعد كده تقطعي قطعه قطعه، وفي ناس بتحب تقطعها وتعمل قطعه بالقطعه بتاعتها. انا دلوقتي كده جبت الرولات جنب بعض عشان ايه؟ حشوه السينابون. بص حشوه السينابون كانت صيحه قوي، فهي بصراحه بهدلتني، يعني ما كنتش عارفه خالص اقفل السينابونات على بعض. انتوا خلوا الصوص تقيل شويه. بالظبط، خلوه في التلاجة شويه. لو انتوا سيحتوا الزبده قوي، لو بنفس القوام كده اللي في الفيديو، لا حطيها في التلاجة او في الفريزر دقيقتين 3. في الفريزر دقيقتين 3 هتجمد شويه. وما تقطعوش العجينه وما تقطعوش رولات، العجينه غير خليها لما مفروده. تحشوا السينابون الاول بالحشوه. بس انا كده حشيت. عايزه اقول لكم بقى الحشوه دي كانت بتقع في الجناب، بتقع في السينابون، ما كنتش عارفه اقفل السينابون، فبالتالي فرش مني بس في طلع الفرن. جميل يا بس هو شيخ. اصلا طلع حلو قوي وطلع ريحته تحفه، لان طبعا السينابونيه اتشربت من اتشربت القرفه اصلا القرفه، والسكر. فكان طعمها حلو جدا والقرفه باينه فيها، والريحه قلبت البيت بصراحه. دلوقتي اهو بصي وانا بلف الرولات كانت يعني ايه؟ سايحه على بعض، يعني الرول ما كانش ماسك نفسه، فاهميني؟ وبرده لما تيجوا تحشوا الرول ما تحشوش الرول لحد الاخر، لا، سيبوا اللي في الاخر ده من غير حشو عشان خاطر تقفلوها كده على السينابون. لازم السينابون يتقفل، لازم تتقفل كويس العجينة، تقفليها كده على بعضها. تمام يا جماعة، انا اهو بنقفل. بصوا بقى الصوص واقع ازاي على طبعا ده كله مش هيترمي، انا طبعا غسله الرخامه بتاعتي كويس جدا وغسله ايدي كويس جدا جدا، فما تقلقوش خالص من موضوع النظافه والكواليتي والحاجه دي. بصوا اهو انا جيت اقفل، انا مبطئه في الحته دي عشان اوريكم، انا مش عارفه اقفل الرول على بعضه، الرول عمال يسيح على بعضه بسبب الزبده والقرفه، فانا مش عارفه اقفلهم على بعض. فانتوا ما تحشوش الرول لحد الاخر، وما تقطعوش السينابون رولات غير لما تحطوا الحشوه فيه. بصوا اهو دي لازم تتقفل على بعض، ما كانتش بتتقفل بسبب الزبده والقرفه. بس بصوا السينابونيه كلها متشربه من القرفه، كانت تحفه بصراحه، كان طعمها حلو قوي. تمام اهو بنلف. بصراحه الموضوع بتاع السينابون والدوناتس ده ممتع جدا جدا، يعني هو متعب او مرهق. عامله مشروع صغير من البيت، يعني ممكن تطلبي دليفري. اللي عايز يطلب بقى يا جماعه يبعت لماما على الكومنتس، هنبعت لكم الرقم للتواصل. والله حاجات جميله جدا جدا وتحفه تحفه، وانتوا لو عملتوه في البيت بنفس الطريقه دي اكيد هيطلع جميل جدا جدا وانضف من بره واطعم من بره، والله العظيم يعني تنافسوا بيه سينابون. احنا دلوقتي بقى نضفنا الرخامه خلاص، غسلتها ومسحتها كويس. هنا بقى بنقطع الدوناتس، بنقطع البامبوليني الاول لقطع، كل كوره من دي البامبوليني الحجم الستاندرد بتاعه بتبقى حوالي من 45 ل 50 جرام. تمام، البامبوليني ده اللي هو الدوناتس اللي بيكون محشي، بنعمله فيلنج من جواه، بنحشيه، بنخرمه كده وبنحط له حشوه بقى. عايزه تحط حلواني صح؟ بنحط الحشوه بالكيس الحلواني، نحط بقى شوكولاته، نحط لوتس، فستق، الحشوه اللي انت عايزاها بتحطيها، كراميل مثلا، فراوله، توت، عادي. بنحط الاول دقيق على الصينيه عشان طبعا ما يلزقش وتختمر عليه. بنحط كل قطعه بامبوليني بتبقى زي ما قلت لكم كده وزنها من 45 ل 50 جرام، 45 46 47، او لو عايزه اكبر من كده بصراحه ده الحجم الممتاز ليها، بتبقى واخده الحشوه كويس وما بتبقاش معجنه من جوه وما بتشربش زيت. برضو يا جماعه اهم حاجه ان هي تتخمر كويس. احنا خمرنا اول تخميره النص ساعه، بعد كده هنكور بقى البامبوليني دي، ونبصوا زي ما انا ما عملت في الفيديو كده، بتلفيها كده بتكوريها على رخامه، ونخليهم عقبال ما نخلص كله هيكونوا اختمروا اصلا، بيقعدوا حوالي تلت ساعه نص ساعه مش اكتر من كده. هنا بقى بفرد العجينه عشان اقطع الدوناتس اللي هو المخروم من النص، اللي احنا بنزينه من فوق بالشوكولاته بس، او اللوتس او البيستاشيو، اي تزيين انتوا عايزينه بتزينوه، ما بتخلوش العجينه رفيعه، لا بنقطعها بتكون
تخينه ليها شويه، سمك، ليها سمك. ليها سمك، وهي كمان اصلا بعد يعني بتختمر تاني فحجمها بيتضاعف اصلا اكتر من كده كمان. انا هو كنت قطعت كله، كنت بعدهم بقى عشان اعرف انا هعمل كام قطعه. لازم طبعا انت تبقي محدده هدفك قبل ما تعملي اي حاجه، تبقي محدده انت هتعملي كام قطعه سينابون، هتعملي كام قطعه بامبوليني، هتعملي كام قطعه دوناتس، عشان تبقي عارفه العجينه بتاعتك هتطلع لك كام قطعه بالظبط. فلازم تبقي محدده من الاول انت عايزه تعملي ايه. تمام. وانت بنحط بقى طبعا قسمي الكيلو دقيق، شوفي انت بقى حسب عدد افراد اسرتك، اطفالك، يعني تقسمي الدقيق وتضاعفي بقى المقادير، تقللي المقادير. على حسب ما انت عايزه اه. بالظبط، وعلى حسب افراد اسرتك. بنلم بقيه العجين وبنعجنها مره تانية، وبنخليها برضو تختمر حوالي 5 دقايق بس. بيكون بقى الزيت سخن، وبنقلي بقى الدوناتس. ان شاء الله الله، بصي الفيديو اللي جاي السينابون. هوريكم ايه القلي بتاع الدوناتس. ده كان السينابون اهو في الفرن، كانت ريحته يا جماعه تحفه تحفه وطعمه تحفه، تحفة والله، جميل. وطعمه كان جميل قوي. بنحطه في الفرن على 180 درجة متسخن من قبل ب10 دقايق لمدة تلت ساعة نص ساعة. وده كان الدوناتس لما خرج من الزيت كان تحفة. ومادام طلع الخط الابيض ده تطمني ان الدوناتس بتاعك ناجح. البامبوليني لما بنطلعه بنخليه يبرد خالص، وبعد كده نحطه فيه بتقليه بقى السكر بالزنادير يا البودرة. شيرين، ها؟ انا هوريهم طريقة القلي ان شاء الله. الفيديو اللي جاي هنوريكم طريقة القلي والتشكيل والتزيين، تزيين الدوناتس ان شاء الله. استنونا في الفيديو اللي جاي باذن الله، تحفة تزيين تحفة تحفة. الدوناتس والسينابون. اتمنى تكونوا استمتعتوا وتشوفوا بقى ايه الدوناتس والسينابون وهو متقفل في العلب اتفرجوا بقى على الفيديو وطالع كله. اوردرات. دي كانت اوردرات ما شاء الله، بالف هنا للي ياكل يا رب. وانا مش عايزه اوصيكم يعني اللي محتاج حطوا اي اللايك يا اوردر جماعة بقى. يكلمنا ويبعت لنا في الكومنتس. حطوا اللايك بقى كده واشتركوا في القناة. حبايب قلبي، ربنا يخليكم لينا يا رب. واتمنى ان القناة تعجبكم والفيديوهات اللي بنقدمها تعجبكم، وتحطوا اللايك والاشتراك. وانا بستمتع معاكم والله العظيم. ويا رب النهاردة تكون الوصفة عجبتكم وقدرتوا تستفيدوا منها وتنفذوها. الفيديو اللي جاي زي ما شيرين قالت لكم ان شاء الله هتعمل لكم طريقة التزيين السينابون والدوناتس. بصوا الدوناتس تحفة ازاي، عليه هي كاتبة عليه اسامي. لو انت عندك عيد ميلاد، عندك حاجة وعايزة تكتبي اسامي، بتكتبي الاسامي. لو هتودي هدية او حاجة بتكتب لك الاسامي، بترسم لك رسمة، بتعملي اللي انت عايزاه هي بتعمله لك. بصوا شكله تحفة ازاي وجميل والله، وهش وطعمه جميل جدا، احلى من محلات الدوناتس والسينابون. فيا رب يا رب تحطوا اللايك لو الفيديو عجبكم، وتشتركوا في القناة. وانا بحبكم جدا جدا، ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. بس انتوا امشوا على المقادير واحدة واحدة، بطئوا الفيديو كده وخدوا المقادير بالظبط ونفذوها. واستنوا بقى الفيديو اللي جاي ان شاء الله هتعرفوا التزيين.